السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعينا الكرام، حنا راه في الميدان. ملي كنقولوا حنا في الميدان يعني راه عندنا اتصالات مع ناس مباشرة كاينين على ارض الواقع. اخوان، الاشكال اللي واقع اليوم هذا بث مباشر من صباح الاثنين. الله يجازيكم بخير، كاينه قوافل ديال الخير كثيرة ومتعددة جاية من مختلف انحاء المملكة المغربيه، ولكن الاشكال ديال هذه القوافل هو التاطير ما كاينش. رسالتي اليوم للدواوير، الله يرحم لكم الوالدين، ما تزيدوش تازموا الوضع. الدوار اللي استافد، حاول اخويا ما تعاودش تستافد، الله يجازيك بخير. المحسن اللي جا ولا القافلة اللي جات، لا كنتي مستافد من قافله اخرى، خاص تكون فيك الانسانية وتقول لي خويا سير واحد الدواره فوق مني راه ما خداش. الله يرحم لكم الوالدين. رسالتي للدواوير، قوافل الخير يتم ارسالها، ولكن هناك دواوير استفادت على ثلاث مرات. الله يجازيكم بخير، رسالة للدواوير، تكون فيكم الانسانيه. راه الزلزال ضرب بسبب الفساد، بسبب النهب، بسبب النصب، بسبب الكذب. لذلك كنقول لكم الا كانت فيكم الانسانيه، الا جاو عندكم قوافل غتقولوا لهم الله يجازيكم بخير حنا استفدنا، دوز للدوار الاخر. ماشي غنبداو نخزنوا في وقت الكارثه. الله يرحم الوالدين، يجب تاطير القوافل. ال localisation الاخوان اللي درنا للناس اللي ناوية دير الخير، انتم غتشوفوها. احنا دابا غاديين الشريفيه، ملي كتوصل كتشد طريق امزميز. انا دابا يلاه جيت من البارح بالليل، يعني راه بقينا هنا حتى 2 الليل الاخوان. انا غنجي نشوف الوضع كي داير. كما كتشوفوا احنا داخلين دابا ان شاء الله، يلا غنقول بسم الله. بحالي بحالكم، ما عارفش شنو واقع هنا، لان قلنا للناس الله يجازيكم بخير اللي قادر يتعاون يجي. كما كتشوفوا الحمد لله القوات المساعدة حضرت معنا، السلطات المحلية جزاهم الله خيرا، داكشي اللي قدروا يوفروا لنا راه وفروه، ما خصناش نكروا. يعني حاولوا يوفروا لنا النظام، حاولوا يوفروا لنا ال grillage، هما كاينين معنا. الشباب متطوع جايين، شوف تبارك الله هنا كيبانوا لينا الناس هما جايبين السيارات ديالهم. انا غندخل دابا نشوف اشنو واقع بالضبط الاخوان. الحاجة اللي ناكد لكم الاخوان هو بصفتي انا ابن منطقة تالة يعقوب وجاي لعدة دواوير بفضل الله عز وجل، عندي les contacts ديال دواور دابا راه باقي ما وصلهم والو، يعني غنخدموا عليهم. كندويو على ايغيل، كندويو على النواحي ديال الجوكاك، كندويو على تيزينتاس، كندويو على اغبار، دواوير منكوفه. اذا الاخوان بسم الله على بركة الله، نشوفوا شنو واقع هنا على بركة الله. بسم الله بسم الله. خويا انا جيت اخويا، انا جيت غنشوفوا الامور كي دايرين. بخير، صحيحه، مزيان، الله يحفظكم. كي داير الاخ؟ بخير، صحيحه، مزيان. راه صيفطني عندك كازا راه مشارجي وكلشي. مشارجي، مزيان مزيان. حنا دابا غنقادوا هادشي ان شاء الله. نعم الاخ. املوان املوان. املوان، اوه لا، طاحوا الديور في ملوان. الله يرحم لك الوالد. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يجازيك خير. لا حول ولا قوة الا بالله. ها transport خير ان شاء الله. جا واحد السيد دابا بغى يعطينا جوج كاميونات، خصو يمشي يشارجيو. انا دابا تصنت ليا transport، ولكن الاشكال دابا اللي كاين الخير هو موجود. واش كاين الخير ولا ما كاينش؟ خاص يكون التاطير، خاص تعاونوا معنا في التاطير. دابا الاخوان انا غندوي على نفسي، كندوي على نفسي. حنا الحاج، تحياتي الحاج، اول حاج مسؤول هنايا حطينا كمسؤول، الله يجازيه بخير. الحاج اول شيء، الحاج راه كندويو دابا على اخر الاخبار اللي عندي اليوم، اخبار موثوقة كانك في الميدان. ايغيل باقا 19 دوار ما وصلها والو. هي الاولى. ايغيل باقي ما وصلها والو. من مورا ايغيل كندويو على قندافه، كندويو على اغبار، جماعة على قد راه فيها حتى هي شي 19 دوار. كندويو على اكونديس، النواحي ديال ايجوكاك حتى هي اكونديس. كندويو على امزغني، الواد ديال امزغني. اخوان تبعوا معايا الاخوان الله يحفظكم. كندويو على تيزينتاس، تيزينتاس ايضا، تيزينتاس تيزينتاس، كندويو على تيزينتاس الاخوان، كندويو على اغلا. انا شوف اخوان partagez هاد ال live باش الناس نوريهم الدواوير اللي شوف الناس اللي كتقول لك خويا واش دايزه الطريق، راه الا كانت دايزه الطريق راه كنقول بانهم قدروا انهم يشدوا الدقيق. راه اللي بغيتي توصل المساعدات خاصك تشوف فين واحله الطريق والدواور اللي واحلين، وخاصك تصبر على المساعدات الغذائية اللي عندك تما، وتواصل مع الناس ديال الدوار ويهبطوا عندك بالحمير ويشارجي ويديو للناس. واش فهمتوا الاخوان؟ يعني الناس اللي باغا توصل مساعدات غذائيه، الا كنتي دايز على الطريق وبانوا لك الناس في الطريق جناب ديال الطريق وكتعطيهم كما درتي انت، دار واحد اخر ودار واحد اخر ودار واحد اخر، والدواور اللي داخل ما كيستافدوش. لذلك اخوان الله يجازيكم بخير، حنا الخير كاين، خاصنا ناطروه ونشرفوا عليه ونحاولوا نوعيو الناس. الله يجازيكم بخير. حاولوا الاخوان الناس ماشي اي معلومة تبارطاجيها، واحد الدوار محتاج واحد واحد وانت ما عارفش. انا كنتكلم بحكم كنعرف الناس. هاد الدواور اللي قلت لكم دابا حاليا مقطوعة عليهم الطريق، باقي الناس تحت الانقاض. يعني الا صيفطنا مساعدات غذائية راهم محتاجين على وجه السرعة. ثاني ملاحظه، الخبز الله يجازيكم بخير، اليوم كنقول لكم يكفي من الخبز. علاش؟ لان دابا الناس اليوم كنقول لكم استيقظت من الصدمه، يعني العيالات بداو كيقلبوا كيفاش يطيبوا، كاين اللي دايرة فرينه، كاين اللي داروا بداو كيفهموا بانهم رجعوا العهد ديال الخيام، بداو كيتقبلوا بانه الديور رابوا. يعني دابا غنوجه واحد الرسالة زينة، هذا الاخوان بغيتكم تبارطاجيوها كاملين وروحوا هذا الفيديو عندكم، الله يجازيكم بخير. كاينين جمعيات في كازا في المدن كيكون عندهم خزانه، كاينه ولا ما كايناش؟ خزانه ديال الموتى. الله يجازيكم بخير الجمعيات. كنطلب منكم دابا تحاولوا تواصلوا مع الدواور، حتى الدواور عندهم جمعيات، يعني غتصلوا برئيس جمعية ديال شي دوار، غتنسق معاه تعطيه خزانه فين يتجمعوا الناس، لان الشتا جاية والديور ريبين. ولكن ما كتعنيش بانك غتعطيها بمرة، لا، غتعطيها لي على اساس تيتوفر لعل وعسى غتكون مساعدات من الدولة يعطيهم قياطن، او لا مساعدات انسانيه من طرف دول اخرى باش يعطيو القياطن لهاد الناس. المهم انت كتبقى بشكل استثنائي لمدة ديال شهر، عطي للناس واحد ديك الخزانة فين كنت كديروا العشاء ديال الميت، يعطيوها لهم فين الناس تبات، لان الناس كتبات في العراء. ثالث حاجة الاخوان، الناس اللي كتبغي تنظم قوافل وجاية من بعيد، بالنسبة لنا كنقول لكم المانط والبونجات، الناس كتبات في الخلاء وفي العراء، كاين ناس ما عندهاش ديور، الله يجازي، والبرد جاي، الله يجازيكم بخير ركزوا. ثالث حاجة الاخوان، الناس واقفة على البوطات ايضا، البوطات، الشركة ديال البوطاغاز، يعني كنوجهوا لهم النداء انهم يتوجهوا لاخر بلاصة فين محدودة الطريق ويحطوا البوطات تما، لان الناس راه خاصهم البوطات والفورنوات، المقارش باش يطيبوا اتاي، هادو هما اللي مهمين. ومواد التغذية كندويو على العدس، الروز، وشنو القطنيات بصفة عامة. هذه مساعدات كفيله على اساس واحد الشهر بين ما يتشخص الوضع، بين ما نشوفوا هاد الناس اشنو غيقدروا يديروا معاهم، لا المسؤولين ولا المجتمع المدني. واش غتم اعاده الاعمار ديال البيوت اللي تدمرات ولا غيبقاو هكاك؟ هذه خدمة ما نقدروش ندويو عليها دابا، كندويو على الخدمة ديال اليوم، حيت كل نهار كيبان جديد. الجديد ديال اليوم هو هذا، راه واضح الاخوان. كندويو دابا على القياط، بلاتي، كندويو دابا على الدواور اللي مقطوع عليها الطريق، هي اللي خاصها يوصلوها المساعدات غذائية، الدواور اللي مقطوع عليها الطريق هما اللي خاصهم يوصلوهم مساعدات غذائية. كندويو دابا على القياطن، كندويو دابا على الفراش، وكندويو الاخوان على مساعدات غذائية ديال القطاني، الله يرحم لكم الوالدين. وكندويو عاوتاني على اصحاب الدواور اللي ولاو دابا كيخرجوا للطريق وباركين وكيجمعوا وكيخزنوا في المساعدات الغذائية. عيب وحرام اننا نستغلوا هذه الكارثة باش نخزنوا مواد ديال التغذية ونخليو دواور اخرى مقطوع على الطريق ما وصلها والو. الله يرحم الوالدين الاخوان، وتحية لكم وواحد التصفيقات لكم جميعا لانكم حاضرين هنا، الله يحفظكم. يعني الاخوان هذا هو البث المباشر ديال اليوم اخوان، باش نكونوا واضحين. شوف الاخوان الله يرحم الوالدين، باش نكونوا واضحين، ها انتم الناس اللي تالفه، الناس شوف الحاج الله سمعنا، سمعوا الاخوان، سمعوا لي مزيان. انتم هاد السيد راه ما كنعرفوش الاخوان، هاد السيد راه ما كنعرفوش، هادو مساعدين معانا، كاين واحد الشباب اخرين مساعدين معانا. الحاج راه عندنا واحد الثقل كبير، حيت انا دابا بغيت نخوينا، بغيت نمشي للميدان، ولكن الميدان عندي اتصالات مع ناس، يعني ما كرهتش نمشي، ولكن كنخاف من هنا يوقع شي مشكل. الحاج راه ماشي اي واحد مثلا غيجي يقول لك غنشارجيو لواحد المنطقة غنشارجيو ليها، كنقول لك غنشارجيو انطلاقا من المعلومات اللي صريحه. دابا الناس اللي كتجي عندي هنا كتطلبني وما كنعرفهاش، تلتمس لي العذر، لانني كنعرف ناس انا وجايلها وزيره وعارفها محتاجه، علاش غنغامر ونعطي قافله لواحد ما كنعرفوش؟ واش كلامي صحيح ولا لا؟ ونمشي انا للبلاصه اللي عارف، نمشي انا للبلاصه اللي عارفه متيقن منها وما وصلهم والو. الله يحفظكم. انا يلاه جيت من تونس، إيميل تونس اللي مشينا 5 طوموبيلات مع 8 الليل، ما وصلنا بلاش ما وصلنا حتى ل 1 الليل. اييه هذيك الطريق بعدا اللي بيمشي ليها خصو يكون عنده الطوموبيلات مزيانين. اييه زيد كاع الحيوط وكاين هذاك الشيء كلشي مهرس. زيد إيميل تونس وصلنا لها مع 1 الليل. زيد عندهم مساعدات كافيه، الطوال اللي قبلهم حتى هو عطيناهم مساعدات كافيه الحمد لله. باقي هاد دوك الناس الاخرين اللي لهاد الجهة راه باقي ما عطيناهم حتى شي واحد شي حاجة. إيميل دونيت، إيميل دونيت فينا بلاصة كدوي على إيميل دونيت، لان ملي كتقول إيميل دونيت باش نوصل نفسروا للناس تا ونغاسك علاش كدوي اشمن اسميتو، لان إيميل دونيت راه اخويا عرفتي شحال ديال الدواور فيها. ثلاثة الودان اللي في ايمين الدنيا. زيد خير ان شاء الله. انا معاك اخويا، بلاتي بلاتي باش نكملوا المعلومه. اخوان، هذا ال live partagez والاخوان فيه معلومات مهمه، لان ماشي اي واحد غيجي غيشارجي وغيمشي وغيقول لك درت الخير. الخير خاصو يوصل للناس اللي محتاجه. اسمي الدوار، لا، سميت الدوار، سميت الدوار، دوار، لا، خاصك تسمي الدوار. الاخراني كان معنا هشام. الدوار الاخراني سميتو اوفور، وصلتي ليه؟ كان معنا الحسين اللي لا. تبيع الفاكهه، هذاك هو دوارو. شوف، ايمين دونيس فيها اوفور، فيها ازرمل، فيها تندري، فيها ارت، فيها ايت كاسا. زيد قول اش فيها مازال. اسقان فيها واحد الواد سميتو املوان، وها هو كاين مولاه. فين هو املوان؟ املوان، املوان تابع جماعة ايمين دونيت. من املوان انا من. املوان. من املوان. وصلتكم الهليكوبتر ولا لا؟ ما وصلنا. ما وصلوش، ما لاحوش لكم الخناشي. هاد الدوار ديال املوان الاخوان، اصلا كنقولوا قبل كارثة الزلزال راه هو راه صعيب توصل ليه. انا السي مثل اهل الجنه، اهل تيفنوت. اهل تيفنوت، الله يرضي عليك، جماعة اهل تيفنوت. القافلة السلعة تخسر. الماكلة راه كنا فاطرين ما مغرب. القافلة تخسر. احنا غنمشيو، يلا نديماريو. زيد بسم الله، القافلة يا القافله. زيد بسم الله على بركة الله. راه بلاتي بلاتي وبلاتي وبلاتي بلاتي اخوان. من عند حمزة ولده، حمزة ولدي تعرفوا؟ الله كنعرفوا الحاج. راه هو اللي دا الاطباء تماك، قال لي قول لامين راه دواركم وايغيل راه ما وصلتهم. راه عرفت انا دوار. دابا انا شو واقع؟ هنا مع العشاء. راه هادشي اللي كان. والاخوان والاخوان والاخوان، واسمعوا واسمعوا الاخوان واسمعوا، انا معاك الحاجه. 2 دقائق، 2 دقائق، 2 دقائق، 2 دقائق، 2 دقائق. ها انت الحاج، ها هو سمعوا هذا السيد هذا راه مشى ولدو دا الاطباء لايغيل. واش وصل شي حاجة تم؟ قال لي ما وصلتهم. راه اخوان غنسبق ايغيل. الله يحفظك، زيد يلا على بركة الله، زيد على بركة. واخا واخا، بلاتي بلاتي نوجه باش السلعة ما تخرج. بلاتي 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 نصيفطوا القافله. زيد بسم الله على بركة الله، زيد زيد. اذا الاخوان هذه قافله اخرى ديال الخير ان شاء الله ستتجه نحو دواوير ايغيل. دواوير ايغيل، كندويو على تفرغوست، كندويو على ايغيل، كندويو على قدافه، كندويو على الدراري ديال الاغبار. الدراري ديال الاغبار، الا شفتوا الفيديو، كندويو على المساكن دوك لبؤات الاطلس. لبؤات الاطلس راه باقي ما وصلهم والو الاخوان لحد الان، لحد الان راه ما وصلهم والو. بلاتي، كندويو على النواحي ديال ايجوكا، كندويو على هذه المنطقه، راني عارفها وراني ابن المنطقه. هادو دابا غنصيفطوهم لتما ان شاء الله. اللي كاين الاخوان هو الشباب، ما تبقاوش باركين نتوما كتسناو المساعدة يوصلوكم. غتهزوا الحمير ديالكم وغتمشيو للبلاصه فين واقفة الطريق، وها هما المساعدات جايين. كنتمنى يكون تنسيق من طرف جمعيات ديال الدواوير هناك، يكون تنسيق بيناتكم، اللي شد يعطي الاخر. خاصنا نضافروا الجهود الاخوان تتحل الطريق، خاصنا نضافروا الجهود تتحل الطريق. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالد. حنا اللي علينا كنديروه، كنحاول نوصل لكم المعلومات الوارده. الناس اللي ناوية مازال دير مساعدات غذائية مرحبا. كندويو على الافرشه، كندويو على الجمعيات اللي عندهم قياطن يجيبوهم، اللي قادر يشري القياطن. الناس راه بيته في العراء، الناس بيتها في العراء وشتا جايه. على بركة الله، زيد ايغيل. كلشي عزيز، فين هو عزيز؟ فين هو عزيز باش يسبق القافله؟ عيط لي العزيز، عيط لي العزيز اللي جيت معاه، عيط لي العزيز باش يسبق هاد الناس هادو باش يوريهم الطريق. عزيز عزيز، عطينا عزيز. عزيز. الله يحفظك، الله يحفظك. فين هو عزيز؟ تحياتي اخويا العزيز، تحياتي لكم الشباب. عزيز. عطيني انا. عزيز. شوف، انا عطيني الطوموبيلات انا خرجوا لي. واسي واحد يعيطنا العزيز، عيطنا العزيز يا صاحبي، عيطنا العزيز. فين هو؟ عيطنا العزيز، عيطوا لي العزيز يا صاحبي، عاونوني يا صاحبي، عيطوا لي الدري عزيز، عيطوا لي العزيز. نعم. الدراري من التشاكش. بلاتي. دابا جايين بالحمير. راه صافي، ها هما غادي المساعده. صيفطنا البارح جوج كاميوات، قول الدراري جيو للبلاصه، طريق واحد واحد الامرزكان. امرت كان جاو. يهبطوا لتحت، يهبطوا لتحت، ها الخبز جاي، ها كلشي جاي، يهبطوا لتحت. والدراري اللي عندهم الماطر يجيو للطريق ويهزوا الخبز ويهزوا الحليب ويديو للناس. عيط للدواور ديالكم، اعطينا نعطيو اعطيني عزيز، فين هو عزيز؟ غادي يخرجوا بعدا. باش هادو ما يعرف، لا، ما بغيناش نبلوكيو الطريق. عطيني عزيز باش يمشيو direct. عزيز هو اللي غيسبقهم، راه ولد المنطقه. عيطوا لعزيز، هذاك الدري اللي جيت معاه في الطوموبيل راه ولد ايغيل صاحبي. فين هو عزيز؟ غنمشيو ها غتمشي معاهم؟ ها هو واحد ولد ايغيل ركب. واخا، شوف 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 شوف، هذا راه ولد ايغيل. اسمع. انا اغلى. والتشاكت، شحال من واحد مات عندكم نتوما؟ شحال من واحد مات عندكم؟ ما عرفت مازال شنو مات عندنا، حيت مازال ما انا مات عندي جوج. يلا سير سير، ركب شي طوموبيل تما. شوف الحاج، الحاج. شوف شي طوموبيل يركب فيها وتجي لهنا تسبق. اغلى اغلى ايغيل. شوفوا دابا الطوموبيلات اللي خاويين وسيروا. انا بلاتي نصيفط هذه الايغيل، انا معاكم بلاتي نصيفط هذه الايغيل، انا راه عارف باش ما تلفش. اذا الاخوان هذه قافله اخرى ستتجه نحو ايغيل. كندوي على ايغيل، كندوي على الدراري مساكن ديال اغبار، دواوير ديال اغبار تا نتوما، كندوي على قندافه، كندوي على الدراري ديال الجوكاك ديال امزغني وايتزيار واغونديس. اخوان راه صعيب انا نكون هنا ونكون تم، نتوما الاخوان خاصكم تنظموا هادشي. يعني هاد الشيء غنصيفطوا حتى للنقطة اللي تقطعات فيها الطريق، يعني على حدود تقريبا تينمل. كندوي على حدود مسجد تينمل، خليتها انا البارح واقفة تم. مسجد تينمل للاسف الشديد حتى هو راه يعني مسجد الموحدين، انا لله وانا اليه راجعون. دابا حاليا كنقولوا خليتها في اخر نقطة هي هذيك. اليوم كنظن بان الطريق تسرحات حتى الامر زكان. سي عزيز، شي واحد من ايغيل السي عزيز الله يحفظك، غتركبوا ان شاء الله في شي طوموبيل ويسبق هنا. راه الدراري ديال ايغيل راه مشاو. الطوموبيل جاية بتكون فريهم بيجيو فيها الدراري. فينا الدراري ديال ولاد المنطقة، يلا جيبوا يسبقهم باش يوريهم الطريق. السي عزيز غتعيط للدراري ديال ايغيل ديال الدواور، قول لهم راه الله يحفظك صحاب الماطر، اعضاء الجماعة، الناس اللي كيتحركوا اللي قادرين يجيو يديو المساعدات للناس. راه ما يمكنش حنا غنتسناو الطريق تدوز. تيزيمليل ما وصل حتى حد. تيزيمليل فكرني فين جات، فين جات؟ حفرتوا هذاك البير الفوق وما صدقش، وحفرتوا واحد اخر في الواد. تيزيمليل فكرني اش من جامعه هذه؟ جامعه مكدال. ايمكدال حتى هي واخا خير ان شاء الله. عندي الطوموبيل ديالي. ازناقن كي دايرة الحالة تما؟ الطريق مقطوعة، ما باقا مقطوعة الطريق. احنا غنصيفطوا القافلة الجاية لتما، القافلة الجاية لتما، قافله ابقى معايا. سميتو تاونغا. بلاتي داك الدوار سميتو تاونغا. تاونغاس راه عرفنا صافي وصل. هذاك ناضي، هذاك عطيونا الحاج. فين هو الحاج؟ بلاتي الاخوان، بلاتي باش هاد القافلة تتجه. شحال من طوموبيل، شحال من طوموبيل سير توصل لهم الماكلة، هاد الناس هنا هي. سمعوا الحاجة اش تقول. ما عندنا ما نديرو به، خصنا هاد الناس توصل. عرفتي اش كنديروا الحاجة؟ يمكن ما فاطرين ما مغديين. انا نقول لك الطوموبيلات. اش كنديروا الحاجة دابا؟ اش كنديروا الحاجة دابا؟ عرفتي اش كنديروا الحاجة؟ كنحاولوا اننا تمشيو لهاد الناس اللي مقطوع عليهم الطريق. واش غنسولك سؤال واحد، بلاتي نديروا الحاجة، نسولك سؤال واحد، واش غتعرفيهم الحاجة ولا ما غتعرفيهم؟ ها هو السيد كنلقى لك السيد باش يديكم دابا. فين هو السيد؟ صافي راه هو. فين هو؟ ها فين هي الطوموبيل؟ فين هي الطوموبيل؟ فين هي؟ يلا قول لهم démarrer. فين هي الطوموبيل؟ هي هادي، ها هي الطوموبيل. شوف اخوان، حاولوا الله يرحم لكم الوالدين تشعلوا 4 السينيات وسيروا بشوية. شو امين داك الدوار اللي جيت امليش انا راه صيفط لي message وما عرفتش من الدوار، قال لك الله البارح خرجوا 5 الجدات اللي ماتوا ومازال ما وصلتهمش شي حاجة. خير ان شاء الله، حنا خدامين دابا. سير دابا الايغيل باش ما نتلفوش. سير صافي، ولا الدوار ايغيل صافي. سيروا 4 السينيالات، سيروا. سير اخويا، سير خويا الله يحفظك. تبع عينك على هذا، عينك عليه، ما تلبس عليه. الا بغيتي توصل هذه المساعدات للناس اللي محتاجه. باقي ما شارجيناش، يلا بينا نجيبوا الناس الدراري. يلا سير حي بلاتي، دوز خويا هذا الطريق، خويا هذا الطريق، خويا هذا الطريق ما غاديش، خويا هذا. بلاتي الحاج. قول هذا يوقف، قول هذا يوقف. هذا راه تلفنا صاحبي، راه ما معاهمش. وقف. حيد اخويا، حيد. زيد. حيد اخويا العزيز، حيد باش الله يحفظك. سير وقفوا تم اخوان. بلاتي هذا غادي ليغيل. الحاج غادي ياك، غادي تبع الحاج مول الكونغو، عينك عليه باش ما نتلفوش الله يحفظك. عينك مول الكونغو، سير مول الكونغو. شاف قول مول الكونغو يزيد شوية لقدام. بلاتي الله يحفظك، بلاتي غادي معاهم اخي. عينك على مول السيتروين الله يحفظك. عندك تلف في الطريق الله يجازيك بخير، عندك تلف في الطريق، حيت الا تلفتي اخويا ما غتوصلش. عينك على مول السيتروين، سير الله يحفظك، سير. باش شعلوا 4 السينيالات، وعلمهم يشعلوا 4 السينيالات باش يبقاو غاديين في درجه وحده. 4 السينيالات، شعل، زيد 4 السينيالات اخويا، 4 السينيالات، 4 السينيالات وتبعهم. سير 4 السينيالات وتبعيهم اختي. سير الله يحفظك. 4 السينيالات، 4 السينيالات، 4 السينيالات اخي، وسير الله يجازيكم بخير. الله عينك على ذاك الطوموبيل. حاج تحياتي، غادي الحاج معاهم. لا ما مصرفش، قال لك نتبعوا شي طوموبيل شرجي في dépôt. ما مصرفش دابا والو. شكون اللي قال لك غتشارجي في شي dépôt؟ التليفون ديالو قال. شكون اللي فين غتشارجي؟ قال لك شي dépôt. واخا الحاج، يلا حاول تحيد باش ما نتلفوش هادو. حاول تحيد انت، ما حاول تخرج الحاج نيشان، خلي الحاج يمشي بوحدو. بلاتي باش نصيفط هاد الناس. لا سمحنا. امين. حاجة عينك على داك مول الطوموبيل اللي قدام تم. صافي، عرفتي غتمشي، غتبقاي غادا حتى 3 يعقوب، من 3 يعقوب غتكملي الطريق حتى الايغيل، غتلقاي الدراري واقفين. شوفي، ماشي غير، لا، ماشي غير زكا زكا. كنت معاك البارح انا صاحبك البارح. زكا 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 ونهضروا. السلام عليكم. بعدا تنشكروا بعدا هاد la page ديال خويا امين بزاف. بلاتي، ماشي انت عارف، سول. واخويا، تبعي تبعي الناس، تبعي الناس، الله يحفظك، تبعي الناس. واصبر اصاحبي، تبعي الناس، سيري الايغيل، سيري الايغيل. حنا بينا نوقفوا هنا، بينا نبدا نهضروا، نشكروا امين. خلي الناس يمشوا دابا، تطلع ليا الكوفه. راه فيها صاحبي الفوق الفوق. وما فيهاش، الناس هما جيران راه يومين هذه مازال. بلاتي يا صاحبي، نكملوا. زيد، حيدوا الاخوان وحيدوا. واش انا فين ما مشيت ها 100 قفه. الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير. زيد خويا العزيز، ها سير ليه، سير ليه اخوي، سير ليه اخوي، سير ال centre اخوي. خويا العزيز، اسني باغي تمشي لاسني؟ سير خويا، سير خويا تما، راه كنظموا القوافل. سير خويا في المركز، الله يحفظك. باغي تمشي، سير وقف، انا نصيفطك. بلاتي اخويا، بلاتي، الله يحفظك، باش الدراري خاصهم ياخذوا نوامر التليفون ديال بعضياتهم. Ouais، خذ النوامر، خذ النوامر ديال الشوافريه، خذ النمرة باش ما تلفوش عليهم. خذ النوامر. والدراري والدراري والدراري، واش انت هو القائد؟ هبط، قول لهم فين غنتلاقاو. قول اول حاجة غنلحقوا لاسني، غنوقفوا، حسب شحال من طوموبيل باش تبقاو غاديين منظمين. واش فهمتي؟ الا بقيتي غادي وتلفتوا في الطريق ما غتعرفهمش. هبط شوفهم مزيان. هبط هبط، vérifie، هبط vérifie. ها انت، ها. داروها البارح. ها هو، ها هو السيد، ها هو السيد اللي غنمشي معاكم. ها هو، شوف، ها الاول، خذ النمرة ديالو باش الا تلفتوا في الطريق، حيت راه الطريق كاينه ساعتين ديال الطريق. الله يجازيك بخير. ماشي مشكل، ماشي مشكل. خذ النمره. زيد، ها الثاني، ها الثاني، عطيني. المحطة الاولى اسني، غتوقفوا فيها، ياك؟ اجي اجي، والقائد والقائد، اجي ركز معايا. يقول لي شكون اللي غيمشيو معايا. هات المحطة الاولى فين غتلاقاو؟ فاسني، تتخرجوا من اسني ووقفوا واقيلا. انا ما غنتفاوتش عليهم، غنديهم معايا. يلا سير، يلا سير. عطيني اللي غيمشيو معايا الاخراني. صافي، ها ها ها، صافي، عطيتيها ليه باش الا تلفتي عيط ليه. عطيني الاخراني، عطيني. هاكا صافي، ها الا تلفتي عيط ليه. هكا، برافو. ها هو الحاج، هذاك النمره، الله يجازيك بخير، باش الا تلفتي عيطي ليه. على حسب المازوت، على حسب ستاسيونات المازوت مثلا. ها الحاج، ها تاخذ النمرة ديالو ان شاء الله باش الا تلفتي تعيط ليه. الله يجازيك بخير. ها هو، ها هو هذاك مول البيضة هو جاي عندك. صافي، غادي معاكم. الله يحفظك حاج، الله يجازيك بخير، الله ينورك، وان شاء الله راه غتوصلي على خير وربي اللي غيخلصك. وها هو النمرة غيعطيها لك باش الا تلفتي في الطريق عيطي ليه. 5 دقائق حدا station المازوت. المحطة الاولى ديال اسني وقفوا فيها. واش هادشي بعلمهم هما؟ بعلم هذا. صافي، كون هاني اخا. ها التعليمات ديالك، التعليمات ديالك. شوف، كون هاني، انا غنسمع غادي معاك. ولا سمع اش كيقول لهم هذا. خويا امين، خويا امين. على حساب المازوت اللي بيدير المازوت. هكا. خويا امين، الله يحفظك. يا امين، الله يجازيك بخير. فين غادي نمشيو؟ الدوار ديالك، ياك؟ ايغيل، ايغيل، كاينه تما 19 دوار. صافي، الله يحفظكم، الله يكرمكم، الله يجازيكم بخير. راه غتلقاو الدراري تما جايين بالحمير، غتصبروا شويه، كاينه شي ساعتين ونص ديال الطريق. الله يحفظك. خويا امين، الله يحفظك اخويا، جماعة مكدال. بلاتي بلاتي، مكدال، انا غندوي معاهم دابا. الله يكرمكم الشباب. ايغيل راه محبوسة الطريق، حاولوا توصلوا لهم، الله يحفظكم. صافي، غادي نتوما، ياك؟ سيروا، الله يجازيكم بخير، الله يعينكم، الله يعينكم. في حاله شي وحده عيات في الطوموبيل، حاولوا تشارجيو نتوما وسيروا بوحدكم. المهم اللي بغى يتراجع في الطريق ويدوي معاكم. شوف شوف، راه كاين واحد الفكره، راه كاينه واحد ما تا بلاتي، ما كندويش معاك، انت اللي غادي لي غير، ياك؟ كاينه واحد الفكره، في حاله كانت الطوموبيله شي واحد باغي يخوي، لحقتو الاسني وعيا، قول ليه هزها ولوحها في هاد البيكوبات اللي راه مازال خاويه. فهمتيني ولا ما فهمتيني؟ الا بغى يرجع. صافي، غادي معاهم لي غير. الله يكرمك، سير، الله يجازيك بخير. حاولوا تصبروا الاخوان تتوصلوا، كاين شوية المعاناه. الله يحفظكم. امين، كاين الواحد اللي كيقول ليه دور، كيدور الناس بزاف، هو الواحد هو اللي يتكلف. غادي لي غير، ياك؟ والله سيروا لايغيل، ايغيل، ايغيل، ايغيل. اتجاه. اتجاه، غتبقى غادي عندك شي ساعتين ونص ديال الطريق، غتصبر ساعتين ونص ديال الطريق، راه الطريق محبوسة تما والناس محتاجه. المازوت راه عندي 5000 ما تقدش. واحد. دوي معاه، دوي معاه، قال لك المازوت. القضية دابا كاين في الطريق اللي كيتموا غادي كيتلقاو لهم الناس، كاين اللي كيبداو كاين. لا، ما تعطيش، ما تعطيش. direct واحد الدوار غتمشي ليه direct. هكاك، ولكن تفاهموا معاه. الدوار سميتو ايغيل، بغيت نمشي ضروري في الواد. عطي نوامرك للناس. ها هو ها الاخر، ها الاخر غادي. تبعني ابراهيم، واحد واحد. زيد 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 الاخوان زيد. هادو محال غادي انت اخي ولا محال؟ غاديين معاهم. ها هو خذ النمرة ديال السيد باش الا تلفتي في الطريق. دابا غادي نبقاو تابعين القافلة. تابعين القافلة وخذ النمرة باش الا تلفتي في الطريق، راه عندك ساعتين ونص ديال الطريق. النمرة ديال الدري اللي غادي معاكم، الله يحفظك. وغتصبروا تتوصلوا عند دوك الناس اللي محتاجين، حيت الا بقيتوا غاديين ولقيتوها الناس في الطريق وعطيتوهم الطريقة اللي درتو داروها ناس قبل منكم البارح. لا، حنا وصلنا تلفان. تلفان، غتصبروا تلفان. الله يرحم الوالد. مرحبا مرحبا، الله يجازيك بخير. وصلوا المعلومة كما هي، الا وصلتوها كما هي غننظموا هذه القوافل الخيرية. الله يجازيكم بخير والله يوفقكم والله يخرج ال service على خير. الطريق اخويا، نفس الطريقة، ما نبغيوش الناس الضرر، كاين ناس اللي خرجوا، الله يخليك. تيزيملي. تيزي، ها حنا خدامين معاهم بلاتي. حاج تحياتي ايغيل الحاج، ما نخافش عليك، انت راك غتصبر لان من البارح وانت صابر. سير الله ينورك، الله يسر لك. ايغيل الحاج، ايغيل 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 ايغيل. بلاتي، ها بلاتي، نعم هذا بلاتي. احنا خويا مشارجي ياك. خذ النمرة ديال الدري، خذ النمرة ديال الدري ايغيل ان شاء الله. عطيني الاخراني، شكون الاخراني؟ وسير اصاحبي ركز معايا، ركز معايا، راه كندويو. علاش غيقيدها؟ قول لي علاش غتقيدها باش هي تلبس. الاخراني سميتو، الاخراني سميتو القافلة. تبارك الله الاخوان، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله، الله يجازيكم بخير. فين غاديين دابا ان شاء الله؟ ايغيل راه غتصبروا، راه كاينه ساعتين ونص ديال الطريق. الا كنتو غاديين ولقيتو الناس في الطريق وعطيتوهم داك الشيء اللي درتو داروه ناس قبل منكم البارح، حاولوا تمشيو حتى لواحد النقطة محبوسة فيها الطريق وغتعطيو هاد المساعدات. الله يكرمكم الدراري. ها هو الدري اللي غيمشي معاكم، خذوا نمرتو باش الا تلفتوا في الطريق. الله يجازيكم بخير. غتشدوا طريق اسني، ها هي عطية. ها شوف تبارك الله الاخوان، هادو الناس جابوا الزرع ولا ما عرفت شنو الدقيق، مساعدات، الله يجازيهم بخير. ما شاء الله ما شاء الله. نعم خويا بخير، الله يحفظك، الله يجازيك بخير. ما قيد واحد النمرة الله يرحم الوالدين باش الا شفتوا ولا شي حاجة، 06. قيده حسن. صح. وديروا مازوط الله يرحم الوالدين. اخي العزيز ايغيل غتبعوا ساعتين ونص ديال الطريق، غتصبروا شوية كاينه تمار، ولكن غتلقاو ناس مقطوعة عليهم الطريق. الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير. سير صافي. هادو ما غاديش، هذا غادي. حاج تحياتي، الله يجازيك بخير. اولا الله يكرمك، كنشكرك على هذه المساعدات كاملين. ايغيل الحاج وغتصبر، راه كاينه ساعتين ونص ديال الطريق صافي. ها هو القائد جاي ديال القافلة، راه غتاخذ نمرتو وغتمشي معاه. الا كنتو دايزين وبان لكم شي ناس في الطريق هذا، الا عطيتيهم راه كيما عطيتيهم عطاوهم الناس البارح. حاول تمشي لواحد الناس اللي مقطوع عليهم الطريق، ها هما غيوريك، ها هو هذا غيوريك الناس المسؤولين غيقولوا. ها هو خذ نمرتو. يلا الله يحفظك. الاخراني يا خويا. نعم السلام عليكم، حياكم الله اخي العزيز، الله يكرمكم والله يطول عمركم وبكم نفتخر. ها انت اخي راه ايغيل ان شاء الله. صافي، ها هو الدري غتاخذ نمرتو باش الا تلفتي في الطريق. لا تقدر في شي virage واحد double ما غتعرفش شكون، فهمتيني؟ غتاخذ نمرتو. المهم عندك غتبقى غادي ها ساعتين ونص ديال الطريق. اسني هو غيوريك، اسني ثلاث يعقوب مورا ايغيل. خويا امين واحد. سير اخويا. امين شوف دابا غير شوف. بلاتي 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 نكمل، بلاتي نكمل، بلاتي نكمل. ها بلاتي مال هادي باغي تمشي معاهم؟ يلا سير. خليه خليه خليه، ها هو جاي الخير، جاي الخير. ها عمرو منطات، تحياتي. كي دايرة الاخوان؟ قادين على الطريق شوية؟ مسالين ولا باغيين تخويو هنا بعدا باش نعرف؟ ولا واش باغيين تخويو ولا باغيين تمشيو؟ ها؟ باقا ساعتين ونص ديال الطريق ممكن؟ لا غير ما عرفتش، حيت انا ما عرفتش واش نتوما باغيين تحطوا هنا ولا باغيين تمشيو للجبل. تمشيو للجبل تصنتوا ليا ايغيل ان شاء الله. صافي كاين تما شي 19 دوار محبوسة، كاين الدواوير ديالها غبار غيجيو في الحدود ديال الطريق اللي محبوسة وعطيهم هاد المسائل. الله يكرمكم، غتنسقوا مع الدراري تما اللي مكلفين. الله يجازيكم بخير. صافي هانتوما دوروا وكملوا معاهم الطريق. بلاتي اخويا بلاتي. امين شوف صيفط هذيك راه مشاو صافي، راه انا هذاك يعطيني مرتو ويجي صافي. شكون اللي غنلقاو لهيه اللي غيفرق على الدواور؟ اللي غيفرق على الدواور هذاك هاد السيد هذا راه عارف، راه مع الدراري ولاد الدوار، مع الدراري ولاد الدوار. نعطيك واحد الاستاذة اغاثه appel appel appel. بلاش بلاش الله يخليكم. ها هي غتمشي دابا حتى هي. اذا الاخوان هذه قافله الخير عاوتاني متجهة. السلام عليكم، حياكم الله الشباب، الله يجازيكم بخير. شو الله يحفظك، انا غنقول الله يكرمكم، مشرفين بكم، مشرفين بكم، الله يجازيكم بخير. يعني جيتوا من كازا ان شاء الله اليوم باش تكملوا هذا الخير، غتصبروا عليه هذا ال message غندوزوا في هذا ال live. سمعوا الاخوان اللي متتبعين اللي كتصنتوا ليا، 37000 متتبع اللي كتفرج، بغيتكم تبارطاجيو هذا ال live. هذه الهضرة غنقولها ليهم هما، وتا هاد الناس اللي غاديين غيسمعوها من عندي. ملي تمشيو لايغيل حاولوا تنسقوا ما بيناتكم وتشوفوا شحال من دوار كاين، وكل دوار غيمثلوا واحد، وتبداو تعطيو المساعدات ليهم. غيجيو هما عن طريق الحمير، عندكم ساعتين ونص ديال الطريق مكرفصه شوية، غتصبروا باش توصلوا للناس اللي محتاجه. اما لا مشيتي حتى لنص الطريق وبالك شي واحد على الكودرون بريبه دارو عطيتيه، عرف بانه كما درتي معاه دار معاه واحد اخر البارح. الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. ها هو الدري اللي غادي قائد القافلة، يعطيك النمرة باش الا تلفتي في الطريق تصوني ليه. اوه صافي سالينا. لاش لاش، اي مرحبا مرحبا. دابا ديك الهوندا راه شتيها. خرجه ديال تيجيني تيفنو. بلاتي بلاتي، الله يحفظك، شا بلاتي يا صاحبي. ودابا حنا دايرين ال live باش نسالي دابا على هذه المسالة. دابا الاخوان، دابا ها الهضرة الاخرى هي اللي غنسالي بها دابا انا. بلاتي بلاتي، ها الهضرة اللي غنسالي بها دابا غندوي مع الناس. خوت الله يجازيكم بخير، الناس اللي عارفه فين تمشي الله يسخر، ولكن حاولوا توصلوا للناس اللي محتاجه. الناس اللي تالفه وما عارفاش كنقول لكم غتجيو عندنا لفين؟ هنا الشريفيه، غتجي غتلقى تما واحد الخيمة راه هي حطوها السلطة والوقاية المدنية. كنبغيو حتى حنا شي خيمة اللي غتدرق لينا الشمس وتدرق لينا السلعة ديال الحليب، اللي قادر يجي يدير لنا شي قيطون هنا، شي جمعية هنا في مراكش تجي، ولا شي جوج قياطن باش نخزنوا هاد السلعة ما تضربهاش الشمس. وغنجيو هنا، من هنا كنبداو نفرقوا القوافل كيمشيو للدواوير اللي محبوس عليها الطريق. ال message الرابع اللي كنأكد عليه هو اليوم الناس محتاجه القياطن، محتاجه فورنوات، محتاجه بوطات، الشركات ديال البوطات يمشيو للطريق اللي محبوسة، محتاجه المانطات، محتاجه التغذية. التغذية هي كالتالي، كندويو على الروز، العدس، السكر، اتاي، حليب، les couches للدراري الصغار. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غتقدر تقدم وتمشي. كاين واحد الحاجة ديال الحليب الدراري الصغار هما تيعانوا. صافي ال message اللي دوزناه في الاول كنأكد عليه، الناس اودي كيشربوا حليب معقم، ما تعطيه حليب معقم يشربوا. اخوان الحاجة اللي انا اكد عليها عاوتاني، نعم البلاكه راه باين دابا، ها هو، ها شوف الاخوان، اخوان ها انتم الله يحفظكم، غير باش ها انتم، ها هو، ها البلاصة غتجي البلدي، ها بلدي غتجي البلدي، غتلقى هاد الصورة هذا، غتلقى الدراري هنا مزوقين، غتلقى ال grillage، غتلقى القوات المساعدة، راه غتفوت ال rond-point ديال الشريفيه بواحد 500 متر وتدور على اليسار ديالك غتجي تلقانا هنا. اخوان راه باقا ناس محتاجه عده دواوير، لا في تارودانت ولا في الحوز ولا في شيشاوه ضاربه الزلزال. الله يرحم لكم الوالدين الاخوان، بارطاجيو هذا ال live. هذه هي اخر المستجدات بخصوص ضحايا الزلزال وهذه الكارثة اللي وقعات، وخاصنا نتجندوا كاملين، واللي يقدر يدير شي اضافه يديرها. حاولوا انكم تبارطاجيو معلومات صحيحه، لان كاين عده جمعيات اتصلوا بينا بغاو يديروا قوافل وما عرفوش فين يمشيو. لذلك باش يجي واحد يقول لك خويا دوار محتاج وانت ما عرفوش محتاج، وكتبارطاجي وكتلوحوا لواحد اخر، وواحد اخر يلوحوا لواحد اخر، وواحد اخر يلوحوا لواحد اخر، ونفس الدوار كيستافد على 4 المرات، هادشي ما خدامش. لذلك message حتى للناس ديال الدواور اللي استافد الله يرحم الوالدين ما تعاودش تستافد مرة اخرى. وحتى السلطات المعنية بالامر تما حتى هي غتحاول انها تسهر مع هذه القوافل. هذه القوافل هي ملزمة لا علينا وعلى عليكم تنظيمها. السلطات الله يجازيكم بخير ايضا، هذه القافلة اللي غادا لغيل، السيد القائد المحترم ولا المقدم تما الا كان باقي في الحياة ما عرفناه، سمعت شي المقدم مات والله ما بقيت عاقل من بلاصة، يكون حاضر تما ان شاء الله باش يسهروا على التنظيم ديال هذه القوافل الخيرية وتوصل هذه المساعدات الغذائية للناس اللي محتاجه. غنضافروا الجهود، احبكم جميعا، بارطاجيو هذا المباشر. هذه هي اخر المستجدات، كنركزوا على القياطن، على الفراش، على المواد ديال التغذية القطاني، معدات الحفر. الناس باغا تجبد الانقاض اللي مات الله يرحمه. اسمع، لا حنا لا كندويو على التغذية، القياطن والفراش، هادشي اللي كندويو. اما اللي مات الله يرحمه. الفراش واحد التحية لكم، واحد السيدة عطاني الطوموبيله بال contact ديالها، عمرها حوايج. صافي خير ان شاء الله، خير ان شاء الله، صافي خير ان شاء الله، صافي. ها دابا غنوجدوا قافله اخرى. اذا الاخوان بارطاجيو هذا المباشر بشكل كبير جدا، لان وضعنا فيه جميع جماعات تمصلحت. كنطلبوا القياطن 4 ايام هذه، حنا ساكنين هنا. حنا دابا دوينا على القياطن، شوف حنا دوينا على القياطن وعطينا فكرة رائعة وان شاء الله غتبارطاجي. صافي الخوت بارطاجي. شوف خوت انت بارك دايز بارطاجي هذا المباشر، فيه معلومات مهمة جدا باش ننظموا هذه القوافل ديال الخير. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين، والله يخلف على جميع هاد الناس اللي تجي. شوف هاد الناس كاملين، شي واخا تشوفني كنتناقش معاهم راه جابهم الهادف الانساني. ها تحية لكم انتم كاملين يا شباب، تحية كاملة، تحية. لانه الخوت والله العظيم ما ناض شي فوضى، ما ناض حتى شي سرقه، الدراري كلهم خدامين، ما لاحظت حتى شي حاجة ماشي هي هذه. كون لاحظت كنت غنقولها لكم. تحية للدراري ديال مراكش، كنشكركم على الانسانية اللي فيكم، والله يرحم لكم الوالدين. تحياتي لكم الاخوان. الدراري دابا اللي كاينين تما في الدواور، وديروا خدمتكم معانا، كنصيفطوا المساعدات، حاولوا توزعوا على كلشي، ماشي على دواركم امك وباك وعمتك وخالتك، وزع على كلشي. خديتو عاود عيط لرئيس جمعية ديال الدوار قول يجي، الله يرحم لكم الوالدين. الدراري اللي كيتفرجوا في ال live وعندهم ال réseau ديال دوك الناس، اتصلوا بهم، الله يعاونكم.